تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. كاين هاد à part spectacle théâtre، كاين un téléfilm، كاين feuilleton، كاين ممكن سيت كوم في رمضان المبارك ان شاء الله. كاين شي حوايج. مبروك عليك النجاح ديال الفيلم نايضه، توفقتي والجمهور شاد بهذه القضية هذه. وانا كنت يعني كنت كندير الدور ديالي en tant que ممثل، ومبروك على سعيد الناصري لان فيلم قاس الجمهور المغربي وهنيئا له. بغيت نسولك، الا طحتي انت في نفس الموقف اللي طاح فيه سعيد الناصري في الفيلم، لان الام ديالك تمرض وما تقدرش باش تداويها، تقدر دير؟ شوفي، الفيلم واحد القضيه، انت سولتيني بغيتيني نهضر لك على الفيلم، انا غنعطيك واحد التصريح حصري، غادي نعطيك واحد التصريح حصري. هذاك السيناريو داك الفيلم نايضه تكتب شحال هادي déjà، هو صورناه بعدا في 2022، الاخر ديال 2022، فهمتيني؟ والسيناريو ديالو مكتوب شحال هادي، c'est-à-dire هذاك الاحداث اللي فيه ما كيقصدوش هاد الحكومة ولا الحكومه، كيهضر على حكومة بشكل عام. لان الفيلم مثلا مسروق، السيناريو. هذه هذا اخرى، هذه ما نقدرش ندخل فيها انا لان ما عندي علاقة بالموضوع. انا قلت لك قبيله. كتخدم في اي فيلم، يعني ما كتسوقش السيناريو؟ لا، كنقرا السيناريو، عجبني الدور ديالي، غادي نعطي فيها انا plus، كنمشي نخدم. كيفاش كنشوف ديما التكرار في نفس الادوار ديالك؟ انت مبدع. اش من التكرار صاحبي؟ ودابا انت باغي تلصقني دابا وصاحبي، انت ما عرفتش واش باغي دير معايا استجواب ولا باغي دير فيها هذيك اللعيبه، باغي تهجم عليا ولا ما. ايوا هي هذه دابا شنو هو؟ سولتيني على المسرحيه، جاوبتك، الله يعاون الملك. حشومه صاحبي، وانت باغي تزيد تبدا تتورك عليا وبدا. علاش اصاحبي دايرين بحال هكا انتوما؟ علاش؟ ولا باغي تقلب انت على هاد l'état باش دير بها ال buzz؟ حشومه صاحبي. حبيبي، دويت معاك على الفيلم، قلت لك الفيلم راه عنده مواليه، عنده سيناريست وعنده مخرج هما اللي ومنتج، فهمتي؟ سولتيني على الدور ديالي في الفيلم، قلت لك انا الحمد لله ça a été.